ورجعنا لكم تاني بعد الفاصل، ومشرفنا ونورنا استاذ يحيى فؤاد. استاذ يحيى، حضرتك نورتنا النهارده يا فندم. استاذ يحيى استشاري التربيه الاسريه. صح. طيب، احنا النهارده عايزين نتكلم في موضوع مهم جدا. دور الام مهم طبعا في حياه اولادها، في تربيه اطفالها، لكن كمان دور الاب مهم. وفي استشاريين او متخصصين بيقولوا بل ده ممكن يكون دور الاب في حياه اولادهم او اطفالهم في سن معين اهم بكتير جدا من دور الام. ينحصر دور الاب في، او بعض العائلات بتحصر دور الاب في فكره انه ATM ماشين، او راجل اتخلق يبقى اب يصرف فقط لا غير. عايزه افهم من حضرتك الحكايه دي وصلنا لها ازاي، وايه هو دور الاب الحقيقي المطلوب في حياه الاسره لوجود التوازن المطلوب في حياه الاطفال، خصوصا ان حضرتك عندك شخصيا قصه شخصيه هنسمعها بعد ما حضرتك تعلق لي على اللي انا قلته. طيب، هو احنا ما اتعلمناش يعني ايه دور اب. احنا اتعلمنا ان انت في المجتمع اللي احنا عشنا فيه ان انت جاهز تتجوز، فاتجوز، فخلف، فبقى اب. ايه اللي هو يعمله؟ فهو بقى في الساقيه بتاعت الشغل، بشتغل وبحقق نجاحات في شغلي عشان اصرف على بيتي. محدش فهمنا واحنا صغيرين يعني ايه اب خالص. انا ما اتعلمتش يعني ايه اب، يعني ايه دور، ايه اللي انت ايه اللي ولادك محتاجينه، ايه اللي هم عايزينه، ايه السن ده محتاج ايه العمر ده محتاج ايه. البدايه بالنسبه لي بدات وانا عندي 37 38 سنه، لما اكتشفت ان معظم مشاكلي من وانا صغير. فحلمت حلم ان انا في يوم من الايام اساعد كل الاباء. انا ده كان حلمي، ان انا اساعد كل الاباء ان هم ما يغلطوش الغلطه اللي اتغلطت فينا واحنا صغيرين، من جروح اتجرحنا، من احتياجات كنا محتاجينها وما خدناهاش، فطلعنا نشحتها من الاطراف الاخرى في علاقه، في ارتباط. فكنا اكتشفت ان انا ما كنتش باخدها، فلما كبرت فبقيت ادور عليها بره لان انا ما خدتهاش وانا صغير. فمن هنا بدات القصه بتاعتي. 2020 بنتي، انا عايش بره، كنت مصر وعايش بره بشتغل. فبنتي الكبيره طلبت مني، قالت لي انا محتاجاك تعيش معايا، مش عايزاك تسافر تاني. فقلت هيزهقوا مني شهر ولا حاجه وهيزهقوا. فقعدت، وساعتها افتكرت حلمي ان انا عايز اتعلم اكون اب. فرحت اتعلمت ودرست اكون اب. ليه؟ عشان انا ما عنديش استعداد يمروا باللي انا مريت بيه، مش ماديا، نفسيا. لان اقوى بكتير جدا كان بالنسبه لي ان ولادي ما يمروش باللي انا مريت بيه في حياتي. ودي ده اللي كان ممشيني، ده اللي كان مخليني اجتهد ان انا ما اعيش الحياه دي تاني. ولما طلبت مني ان انا اقعد، كان من ضمن كلامها انا ولا عايزه ايباد ولا عايزه موبايل ولا عايزه لابتوب، انا عايزاك انت. فكان ليا دور ولازم اقوم بيه، عشان في يوم من الايام لما هقف قدام ربنا هقول له انا عملت دوري. عشان لما اموت كان عندي حلم يترحموا عليا، يقول الله يرحمه، ادانا مش حرمنا. معظمنا فاهم ان انا لما اربي واصرف وفلوس واجيب موبايل، هم مش عايزين ده. بنتي محتاجه حضن، بنتي محتاجه احتواء، بنتي محتاجه النهارده ان انا اسمع لها. ده انا اتعلمته، لان ما كانش هينفع اللي اتربيت عليه قديه خالص. اتعلمته ازاي؟ رحت خدت كورسات، رحت اتعلمت، رحت درست، وانا بقالي فتره كبيره قوي بشتغل على نفسي ان انا اكون افضل من الاول. خدت كورسات ايه؟ خدت كورسات في التربيه، خدت كورسات ازاي اعرف المراحل العمريه بتاعت ولادي ايه اللي محتاجينها. واللي خدمني كورونا كانت ضرر لناس كتير جدا. انا لما قعدت، انا على فكره انا قاعد انا وهم بس.
المفاجاه ان انا منفصل، وولادي طلبوا ان هم يعيشوا معايا. فجت كورونا، فكنت بتعلم واطبق، بتعلم واطبق، وكانت رساله ربنا ليا قويه جدا. انا هقعدك معاهم، ده اللي انا سمعته منه. هقعدك معاهم عشان تعيش كل اللي انت عايز تتعلمه معاهم تطبيقي عملي، فيس تو فيس. فاتحبسنا. ولاد حضرتك سنهم قد ايه؟ بنتي الكبيره عندها 23 سنه، ما شاء الله. وهنا عندها 21 سنه، ما شاء وعمرو الله. عنده 16 سنه، ما شاء الله. وياسين عنده 6 سنين. ما شاء الله. 4. فانا اب الاربعه. وبتقوم معاهم ال4 ده بيحضر الاكل هو بتاعه انا ده. انا مع الكبار، الصغير مديله حقه مع مامته. مع مامته. فابتديت. بحكم دراستك ودلوقتي تجربتك، الاب ازاي ما يبقاش ATM ماشين؟ خلينا نبقى متفقين انه في ابهات كتير قوي بتقعد قدام الست تقول لها انا عامل اللي عليا، صح، انا بصرف عليكي كما يجب، انت بتاكلي كويس وبتشربي كويس وبتخرجي كويس وولادك بيلبسوا كويسين، زي ما يكون هو بيتفضل عليها وهو بيصرف على اولاده وبيدفع لهم مصاريف المدارس وبياكلهم ويشربهم كويس وبيلبسهم كويس، وهو اللي بيحصر نفسه ساعات في دور ATM ماشين او المكنه اللي بتجيب فلوس. المكنه طلعت قماش، بابا بيجيب فلوس. ازاي انا اخلي الراجل ده يقتنع انك انت دورك مش في الحياه ان انت مكنه بتجيب فلوس؟ وازاي اخلي الام توجد دور للاب دون ان يشعر لو هو مش عاجبه الحكايه؟ ازاي؟ بصي، خلينا متفقين على حاجه. في دكتور وفي دكتور شاطر، في مهندس وفي مهندس شاطر، في اب وفي اب شاطر. الاب اللي بيعمل دوره كأب، اللي هو بيصرف بما ان هو بينزل يشتغل، ده اب في الاول وفي الاخر. بس هو افتقد نعمه كبيره قوي، وهي نعمه التعامل مع ولاده، نعمه الاحتواء من ولاده. القصه كلها ان احنا فعلا ما تربناش على ده. اتربى ان انت طول الوقت، يعني انا بيجي لي كومنتات، انا بشتغل على فكره، انا بدات من الصفر وانا عايش مع ولادي. ما شاء الله. طب استاذ يحيى، برضه احنا لسه بنتكلم نظري، انا عايزه اتكلم عملي. حلو. ازاي اخلي الست اللي قاعده بتتفرج علينا دلوقتي، اللي جوزها بيقول انا بجيب لكم فلوس، انا عامل اللي عليا وباكل واشرب واعلم كويس، ازاي اخليه من اب لاب شاطر؟ ازاي اخليه من اب بيجيب فلوس لاب بيجيب فلوس وبيشارك معايا الدور وبيحتوي اولاده؟ ازاي اعمل كده؟ ازاي اعمل كده؟ هي من شويه حاجات مهمه قوي. اولها ان انا اعرف قيمه الابوه عند ولاده. يعني ايه؟ يعني انا اعرف الدور الحقيقي، اعرفك ان الموضوع مش فلوس، الموضوع انت النهارده محتاج تقعد مع اولادك شويه، 10 دقايق في اليوم لو انت مشغول جدا. اتصال تليفوني لابني دايركت ده بيغنيني. على فكره انا فاكرك في وسط كل شغلي. فيديو كول من شغلي، على فكره رغم ان انا مشغول بس انت معايا. اقول لك على حاجه سحر. لما يجي لك مكالمه تليفون وبنتك او ابنك يندهلك، لو راجل بيتكلم في التليفون او واحده ست، ولادنا بيشوفونا مش بيسمعونا. فانت لو قلتي له انت اولوياتي كلها، هو هيصدق ده في افعال. فهيعمل ايه؟ وانت بتتكلمي في التليفون هيندهلك او هتندهلك، عايز يعرف اللي انت قلته له ده حقيقه ولا لا. فالطبيعي ان انت بتنشغلي بالتليفون، باللي معاكي في التليفون. المفروض نعمل ايه؟ هكلم مهما كان اللي بيكلمني، دقيقه واحده انا ابني بيكلمني وارجع له. هنا ابني بتبص تلاقيه بصلك نظره انت فعلا انا اهم حاجه عندك. ولا تليفون شغلك عني، ولا مكالمه شغلاكي عني، ولا مديرك في الشغل شغلك عني، ولا حد شغلك عني. انت مشغوله بيا. بدليل لما سالتك ولما ندهت عليك انت رديتي عليا. وممكن يبقى سؤال تافه جدا، وخدوا بالكم هتلاقيها فعلا سؤال تافه، بس هو محتاج الاتنشن ده. فاللي هو دقيقه واحده ايوه برد عليه، هو بيعرف ان هو مهم. حاجات بسيطه اولادنا محتاجين يتعلموها مننا، حاجات بسيطه، هي تكنيكس. هي انا ما طلبتش من الاب يقعد 24 ساعه مع اولاده،
بس يحسوا في عينيك نظره حب، يحسوا في عينيك نظره احتواء، يتقال له طول اليوم انا جنبك لو احتجتني. حاجات بسيطه على فكره الموبايلات بقت مهمه. لو انا النهارده اديت لابني ان انت لو احتجتني في اي وقت كلمني، ولما اجي اسال عليه انا مش هسال عليه مامته، من الاحتواء اكلمه هو عامل ايه. مش لازم يبقى معاه تليفون، ادهوني اكلمه، ادهوني اطمن عليه. تفتكري لما طفل يحس ان هو النهارده من اهتمامه ابوه هيبقى عامل نفسيته عامل ازاي؟ انا مهم عند ابويا. انا مش لما اكبر هدور على حد ابقى مهم عنده، انا لما اكبر مش هدور على الناس اكون مهم عندها، فعايز اظهر لها في اي حته عشان يسقفوا لي. لو الاب ما سقفليش انا هدور على حد يسقف لي، فهعمل اي حاجه عشان تسقفوا لي. اديني تكنيكس. ماما اوكي. ست بتتفرج علينا دلوقتي تعرف تعمل وصلة ود ما بين الأب وما بين ابنه من غير ما تضغط على ده أو تضغط على ده. عندنا دلوقتي 3 أطراف أهو في المعادلة. أوكي. ماما بتتفرج علينا، ابنها قاعد جوه في الأوضة، بابا في الشغل. حلو. عايزة تقول لابنها إنه حبيبي بابا مش ATM ماشين، ولازم تحبه وترعاه وتوده وكذا. بابا بقى في الشغل بيجيب فلوس وهو كده عمل اللي عليه. حلو. هي بقى هي بتتفرج على حضرتك دلوقتي، هي تعمل ايه؟ حلو، هقول لك هي تعمل ايه. هي تعمل كالتالي: مرحله ابنها العمريه تعرف هي محتاج ايه. اسهل حاجه اهو، هتقرا ابني النهارده عنده 6 سنين محتاج ايه. محتاج يتقال له كلمه ثانك يو، محتاج يتقال له شكرا، محتاج يتقال له يطبطب عليه، محتاج يتحضن، محتاج حد يبص له، حد يقرب منه. فهتاخد الاحتياجات دي تديها للوالد. لو سمحت من فضلك اعمل ده لابنك، شكرا. بسيطه اهي. انت مش انت مش هتبذل مجهود ان انت تدور وتروح وتيجي، لا، حضرتك هتاخد الكتالوج بتاع ابنك في المرحله دي. ليه بقى؟ لان احنا ما بنبقاش فاهمينهم. هو بيعمل ليه كده. على فكره ابني عنيد، اخر حاجه بتتقال لي ابني ما بيتكلمش معايا خالص وابني كتوم. على فكره هو مش كتوم، هو ما فيش لغه حوار بينكم. ما احنا امتى بنتكلم؟ لما برتاح وانا بتكلم مع حضرتك، فبتكلم وطلع اللي جوايا. طب ليه كتوم؟ عشان لغه الحوار بينا مش حلوه، عشان انت بتعلي عليا طول الوقت، عشان انت ما بتسمعليش، عشان انا قلت لك على فكره انا بحب الفلان الفلاني من اللعيب الكوره الفلاني، انت مش فاهم حاجه. ده اللي بيحصل. اخر حاجه اقلع جلابيه الاب، اكون منصت. ولادنا بيبقوا محتاجين يتكلموا، مش محتاجين كل شويه اوردرات. مش كل شويه انا الاب اللي ماسك العصايه او اعمل كذا، انت غلط، انت سيء، انت قاعد بشاور. على فكره لو عايز من ضمن التكنيكس، لو انت عايز تعلم ابنك الصلاه، صلي قدامه كتير وحببه في الصلاه من غير ما تقول له صلي. وريله الصلاه عملت فيك ايه. لو عايز ابنك يصحى بدري، اصحى بدري ووريله الاستمتاع. انت صاحي بدري بتعمل ايه. طب عايز ابنك يروح الجيم، روح انت الاول. طب عايز ابنك ناجح، انجح قصاده. ما تخافوش من ربنا، حببوا فيه. بلاش الترهيب. اسهل حاجه عندنا التخويف. احنا السلاح بتاعنا تخويف. لو ما عملتش كذا هعمل كذا. على فكره انت بتغلط، اسمح له ان هو يغلط واقبله وهو غلطان. بلاش تقول له هحبك لو عملت كذا. لا، انا بحبك مهما تكون، بس انا بحبك. الكلمه دي صغيره قوي بس فارقه مع اولادنا. اولادنا عايزين حب، اولادنا عايزين احتواء. القصه انت عماله حضرتك تقولي لي السحريه. طب وليه ما بذلش مجهود؟ على فكره انا ممكن اكون ببذل مجهود عشان الATM ده، بس هقول لك على حاجه، في حاجات بنعرف نعملها وفي حاجات محتاجين نتعلم نعملها. في فرق بين ان انا ادي اللي انا بعرف اعمله وبين ادي اللي انت محتاجه. فرق كبير قوي. تاني الجمله دي. فرق كبير قوي بين ان انا
اعرف اعمل اللي انا بعمله او اديكي اللي انا بعرف اعمله، وبين اديكي اللي انت محتاجاه. اللي انا بعرف اعمله هو سهل قوي، بعرف اعمله، انا بعرف اجيب فلوس، بس انت محتاجه ايه؟ فانا بعرف اديكي اللي انا بعرف اعمله، لكن ما بعرفش اديكي اللي انت محتاجاه. وده دوري النهارده كأب، مش ان انا اشتغل وانزل اشتغل واجيب فلوس بس. اتس اوكي، شكرا، انا مقدر. انا ببدا حياتي من اول وجديد عشان انا عندي رساله. انا يهمني نفسيا. عارفه ليه؟ احنا عندنا اصحاب وما شاء الله دكاتره ومهندسين، بس عندهم شروخ، عندهم شرخ، عندهم وجع، اختيار غلط، اتجوزوا جوازات غلط، ارتبطوا ارتباطات غلط، سمحوا حاجات غلط كتير قوي يعملوها. بسبب ايه؟ بسبب الجروح. عايز اداوي جروحه، الجرح. انا ما عرفتش اربي الا لما داويت جروحي. نورت الدنيا. تجربة نادرة وفريدة ان الانسان يكون بيشتغل بره بلده وناجح ومبسوط وبيجيب فلوس وتمام، ومتجوز ست صالحة حتى لو منفصل عنها، وعارف انها بتربي اولاده بشكل كويس، والولاد بتكبر وهتبقى تمام وهتشتغل وتتجوز والدنيا ماشية، وانا قاعد في حالي وبجيب فلوس وبخرج مع اصحابي وتمام. وبعدين فجأة لما احس انه انا اولادي محتاجيني اسيب كل ده ورا ظهري علشان اجي اربي اولادي، عشان ولادي محتاجيني نفسيا مش محتاجيني ماديا. ويمكن كمان يكون وجودك مع ولادك اثر عليك ماديا، يمكن يكون لوحدك كنت بتجيب فلوس اكتر ما انت موجود معاهم، لكن اختيار ولادي عن اختيار عني وعن الماديات مش ناس كتير تعرف تطبقه دلوقتي. مع فكرة ان انت درست عشان تبقى اب كويس، وابتديت تساعد الناس ان هي كمان تبقى ابهات كويسة. فانا بشكرك على تجربتك، وبشكرك على وجودك معانا في البرنامج النهارده استاذ يحيى فؤاد. جزيل الشكر حضرتك. شكرا لك. دايما بنقول يعني فلوس مهمة واحنا عايشين في الدنيا علشان ناكل ونشرب وننبسط وقبليهم نعبد ربنا سبحانه وتعالى، لكن دايما بنقول انه الانسانيات اهم من الماديات، ودايما بنقول ان وجود الاب والام بشكل صحيح وصحي لحالتهم النفسيه وحياتهم اهم بكتير قوي انهم يكون معاهم فلوس كتير، او راكبين عربيه شكلها ايه، او لابسين تيشرت ماركه او جزمه ماركه، او موجودين في مدارس ب 500,000 جنيه وهم نفسيتهم مش مظبوطه، لانه اللي هيأثر على حياتهم اللي جايه واختياراتهم لشركاء حياتهم ولشغلهم ولعملهم ولكاريرهم مش الجزمه والشنطه ومش المدرسه اللي حضرتك حطيت ابنك فيها، نفسيتهم هي اللي هتخليهم يحددوا طريقهم ومستقبلهم. فارجوكم خرجوا بره دور الاي تي ام ماشين او المكنه او الاله اللي بتجيب الفلوس، وركزوا معاهم شويه كأب ابنه او بنته محتاجينه. مشاهداتي اعزائي وبناتي الحبيبات، فاصل قصير جدا ونرجع لكم من هنا وبس.